السلام عليكم. هذه اول فيديو غادي نديرها في يوتيوب اللي عندها علاقة ب les tutoriels، بتعلم دير شي حاجة بوحدك في الدار. Donc انا الحاجة اللي بغيت نبارطاجيها معكم دابا هي ال crochet. Donc très très rapidement، هادي شي عام ونص باش بديت كنتعلم الكروشي، عام ونص باش بديت كنصيب بالكروشي، خصوصا des châles، des écharpes، داكشي ديال الشتا، bonnet، شي حاجة بحال هكا. وبشويه بشوية بديت نصايب الحويجات ديال les bébés، les petites bottines، les petites bottines، تقيشرات، ليغات ديال اليدين وكلشي. وبديت تنخدم récemment بواحد الصوفه زوينة عجبتني بزاف، وجالسه تنصايب بها هاد الساعة واحد الشال، هو هذا اللي كنوريكم هنا. و donc قلت علاش لا نوريكم من الاساسيات ديال ال crochet. Donc الاساسيات ديال الكروشي هو الكروشي براسو. الكروشي عندنا بزاف ديال الانواع، عندنا اللي مصايبين بالخشب بحال هكذا، عندنا اللي مصايبين من واحد l'espèce ديال البلاستيك اللي تيكونوا بحال هكا، والاغلبيه ديال الكروشيات مصايبين بالمعدن. Donc كاين les tailles على حساب الصوفه، la grosseur ديال الصوفه اللي غادي نكون نخدمو، وعلى حساب ال projet كيفاش بغيناه يكونوا. Donc généralement كل ما تتغلط الصوفه كل ما تنغلضوا ال crochet et vice versa. وشي مرات تنستعملوا نفس la taille الصوفه تنستعملوا كروشي اغلظ ولا رق على حساب واش بغينا نصيبوا ال projet ديالنا صغر ولا كبر. Donc على حساب كيفاش هذا، كلهم فيهم les tailles مكتوبين. ما عرفتش واش تيبان لكم هذا مزيان، هذا مكتوب فيه 10 مليمتر. كاين les tailles vraiment على حساب البلدان فين تتكون. هذا مكتوب فيه 9 مليمتر taille M. وخلاص كاين la majorité تكون مكتوبة فيهم 5، ما عرفت ما تتبانش مزيان هادي، ça va focuser، voilà، 5 مليمتر اولا US H 8. Donc هادو هما les tailles اللي تيكونوا مكتوبين. وتنظن بلا pour ال tutoriel دابا ديال نوريو la base ال crochet غادي نخدم crochet la taille 6 مليمتر وصويفه relativement كبيرة باش يبان لكم مزيان de quoi on parle. الصوفه كاين بزاف ديال انواع الصوفه. الخيط اللي غادي نستعمل انا دابا ديال الصوفه مصوب 100% من لاكريليك. كاين بزاف ديال les grosseurs ديال الصوفه اللي كنخدمو. هذه شوية غليظة شوية ولوين خضر، mais خضر على الحمر بحال الرايد المغرب. ولكن نتوما اختاروا على حسب الصوفه اللي بغيتوها. كاين الصوفه اللي كتكون ديال القطن، كاين من vraiment من ارق الى حتى الغلاط كاع. يمكن لكم ديروا الكروشيه بصوفات de tailles différentes. Donc تنحاول نجبد خيط اخر ديال الصوفه. Donc نتوما تلاحظوا هذه صوفه عاديه، grosseur عادية ديال الصوفه، هذه شوية غلظ منها. وكاين vraiment كاين كاع اللي تيخدم حتى pour ال crochet تيخدم الخيط ديال الطرز. Donc الخيط vraiment اللي تنطرزو به تيخدمو بحال هكا، تيكون تيخليه متني كيما هو هكا. Donc الا كانوا ربعه ديال الخيوط متنيين تيخليه متني كيما هو هكا ويدير به كروشي، تيصيبوا بهم حلقات زوينين. Donc voilà، غنبداو ب la base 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 ديال الكروشي. باش كنبداو باش نصيبو الكروشي، باش نصيبو اي مشروع ديال الكروشي، اول حاجة غادي نبداو بها هي غنتعلمو نصيبو العقدة ديال البداية. كاين جوج ديال الطرق essentielles باش نصيبو العقدة ديال البداية. الطريقة اللي تنصيب بها انا هي تنشد هذا تنسميوها la source essentielle ديال الخيط ديالي، la source principale، وهذا داك تنخليو ديما واحد الطريف شايط من هنايا. غنشد من ديك الجهة ديال الطريف اللي شايط بحال هكا. Donc الراس ديال الصوفه غندورو على صبعي مرة، غندورو جوج مرات، غنشد هاد اللوراني غادي نجيبو للقدام، غادي نشد هذا دابا اللي كان القدامي اللي ولا لوراني غادي نجيبو فوق منه ونخلي ديما صبعي قابط. غنشد الكروشي ديالي غنديرو بلاصة صبعي، غنجر الخيوطه بجوج، ومن بعد غنجر من الجهة الاساسية ديال الخيط ديالي، donc ماشي من هذاك الطريف اللي بقى هابط. غنعاودو عاوتاني une deuxième fois، doucement. غتشد غادي دير وحده، جوج، هما عندي جوج في صبعي. نشد اللوراني غنديرو قدام، غنشد القدامي. غنهزو فوق منه وغادي نهبطو تحت من صبعي. غندير الكروشي بلاصة صبعي، غنجر الخيوطه بجوج باش تكون العقدة وغنجر من الخيط الاساسي باش نزيرها. هاد العقدة ما عمرها ما كتحسب غرزه، كتحسب غير عقده، عقده ديال البداية باش تنبداو المشروع ديالنا ديال الكروشي. كاين طريقه اخرى كتستعمل بزاف، ماشي هي الطريقة اللي تنستعمل انا هي اللي تنفضل، هي الطريقة اللي تستعمل كل ما كانت الصوفه كبر كل ما هذيك هي الطريقة اللي تتستعمل. تتشد toujours الصوفه ديالك بهاد الراس ديالها، البداية ديالها، donc تنصيبو بها، تنلويوها هكا، تنطويوها، تنصيبو بها دواره بحال هكا، ما كاين والو. ها تنشدو هاد الدواره وتنتنيوها على الجهة الاساسية ديال الخيط، donc ماشي الجهة اللي فيها. تنشدو الخيط ديالنا، كاين اللي تيسميوها bretzel، la façon bretzel. تنشدو الكروشي ديالنا، تنجيو تنجبدو هاد الخيط من الطرف بحال في الغرزه، بحال في العقدة الاخرى، تنجرو من الخيوط الجهات بجوج ومن بعد تنكملو الجران من الجهة الاساسية ديال الخيط. نعاودو عاوتاني ببطء. كتعجبني انا هاد الطريقة دي ملي كتكون عندي الصوفه غليظة بزاف بحال الصوفه اللي تنصيبو بها الغطيوات. Donc هذا الراس ديال البداية ديال الخيط، غادي نصيب الدواره بحال هكا، غنشد هذيك الدواره وغادي نتنيها على الجهة الاساسية ديال الخيط ديالي ونجبد الكروشي ونجبدها، نجر الخيوط بجوج، نطلق الخيط اللي غادي يكون الديل وغادي نجر. هذه دابا العقدة ديالي ديال البدا اللي غادي زعما اسهل، لان كاين بزاف ديال الناس اللي بحال ما تيديروهاش عقده، غير تيتني غير تيلويوه. Mais pour moi c'est plus sécuritaire نديرو هاد القضية هادي. كيفاش كتلاحظوا معايا حتى كيفاش كنقبض انا الكروشي، كاين اللي كيقبض الكروشي بحال هكا تيكروشتي به. انا هاد الطريقة ما تتعجبنيش باش نقبض الكروشي، حيت تيجيني بحال غادي تحفر في الصبع هنايا، بحال ملي تنكونو تنكتبو بزاف بستيلو، ملي تعقلوا ايامات المدرسه. Donc ما تتعجبنيش انا ديك الطريقه. انا تنفضل كل كروشي كيف ما بغى يكون تيكون مدور cylindrique بحال هكا وهو عنده واحد الجهة مسطحة كما تتبان لكم هنايا. انا تنفضل نشد من ديك الجهة المسطحه بثلاثة ديال الصبعان ديالي، وهاد l'index تيبقى هو ديما اللي غادي نتحكم في الغراز اللي غادي يكونوا في الكروشي باش نقدر نزير عليها الا بغيت نشدها، وغادي نبقى قابطها بحال هكا. Donc هذه الطريقة اللي تنفضل انا باش نشد الكروشي، ما تتحفر لي صبعين nulle part وما تنحتاجش ندير une grosse pression. كيفاش تنقبض الصوفه؟ Donc من بعد ما تنكون صيبت الغرزه l'essentielle الاولانية ديالي، انا باش كنشد الصوفه تندوزها فوق من الصبع صغير، تحت من الصبع اللي موراه، فوق من الصبع اللي موراه، تحت من الصبع اللي موراه. Donc تيجيو مخالفين بحال هكا بحال هكا. تنبقى قابطه الصوفه ديالي بحال هكا. Donc l'index ديالي ديما مشهده به، donc ديما il est tendu بحال هكا، و le reste ديال يديا، surtout الصبعان الوسطاني والصبع الكبير، تنشد بهم هذيك le projet ديالي، الكمال ديال ال projet ديالي. دابا تشوفوا بانه تيهبط من هاد الجهه، تيتبع هاد البداية ديال الخيط. Donc هذه هي كيفاش انا تنقبض الكروشي باش نبدا به. اساسيات، اول حاجة غتبداو بها في اي projet ديال الكروشي، وغتلاحظوا معايا زعما à part اللي غادي يكونوا avancés بزاف و expérimentés بزاف، تيبداو بواحد الطريقة اخرى تنسميوها le cercle magique ولا the magic circle. ما غاديش نعلمها لكم دابا حيت شوية avancé. غتبداو ديما غادي يقول لكم ديروا une chaîne، سلسله. سلسلة ديالاش؟ ديال هاد الغراز اللي غنوريكم دابا. هادو c'est vraiment الغراز de base base base. ما عنديش ال vocabulaire ديال الكروشي بزاف بالعربيه، surtout انا ما تعلمتش الكروشي بالعربيه، donc ما نقدرش نعرف نقول لكم كيفاش. Donc حاولوا غير تتبعوا معايا بيديا كيفاش تندير الكروشي. تنتحكم ديما انا، اليديد اليمين هي تتحكم ويديد اليسار pratiquement elle bouge pas، غير باش تجر الصوفه. تنلوي كروشي على الصوفه، تتلاحظوا راه سميتو كروشي، اذا هذيك la petite، ديك السنينه تتجر وتدخل من هذيك العقدة ديال البدايه. ودابا تكونت عندنا غرزه. دابا عاد تنقولوا بلا تكونت عندنا غرزه، هذه تتحسب الغرزه الاولانيه، اما كيفاش كانت قبيلة راه كانت غير عقده. Donc ها غرزه عاوتاني، تنلويه ونجر، ها غرزه اخرى، تنلوي ونجر، ها غرزه اخرى، تنلوي ونجر، ها غرزه اخرى. اذا هادو هما الاساسيات. اذا هادو هما الاساسيات. تتكون عندكم واحد الضفيره، هي دايرة بحال الضفيره بحال هكذا. تلاحظوا معايا، غنجر من هنايا باش ما يتسلش ونحاول ناخذ كروشي صغير باش نوريكم. Donc هنايا ضفيره، ها واحد جوج، واحد جوج، واحد جوج، ها الغرزه الاولى، الغرزه الثانيه، ها الغرزه الثالثه، ها الغرزه الرابعه. اذا هنا حتى الا بغيت نعاود نكمل الغراز غنتسمى بلي درت ربعه الغراز، ولا بحال دابا خصني ندير 10، donc راه باقي لي ستة اخرين ما ندير. و من اللور تتكون دايرة عامله بحال هكا، ها هي دي. Donc تيبان لكم هنايا غير وحيده. Donc هذا اللوراني وهذا القدامي. قدامي داير vraiment بحال شي ضفيرة. هادي تنسماو كونا سلسله، كونا une chaîne. غادي نصايبو une chaîne de 10. اذا صايبنا 4، باقي لينا 6 اخرين. ها 5، ها 6، ها 7، ها 8، ها 9، ها 10. ديما ملي تنوصل للتالي كنكون باغا نوري ولا باغا نحسب ولا شي حاجه، تنجر الخيط بزاف، تنجر الصوفه بزاف باش تبقى ما تت. Donc ها حنا صيبنا une chaîne. هادي اول حاجة كيفاش نصيبو une chaîne.